إن كنت ستتوقف عن شيء فتوقف عن الكسل، وتوقف عن اختلاق الأعذار، وتوقف عن انتظار الوقت المناسب. هناك فرق كبير بين من يمسح دموعك وبين من يبعدك عن البكاء. حفظ المسافة في العلاقة الإنسانية مثل حفظ المسافة بين العربات أثناء السير، فهي الوقاية الضرورية من المصادمات المهلكة. افعل الخير وسوف يعود إليك بطرق لا تتوقعها. التفكير هو ما يضفي على الأشياء صفة الخير أو الشر. السعادة كرة نركلها بأقدامنا عندما تقترب منا، ونعود وراءها عندما تبتعد عنا. في الجنون سعادة أكيدة لا يدركها إلا المجانين. الحرية والمسؤولية توأمان، لو انفصل أحدهما عن الآخر ماتا جميعا. إذا لم تعلم أين تذهب فكل الطرق تفي بالغرض. حين نتذكر أننا كلنا مجانين يتضح لنا معنى الحياة. يكون المرء في غاية الجنون عندما يحب. نحتاج بعض الجنون في حياتنا. الحياة العاقلة مملة. من لم يصنع السعادة لنفسه لن يصنعها له الآخرون. الرجل المحب لنساء كثيرات يعرف المرأة. الرجل المحب لمرأة واحدة يعرف الحب. الصفعة التي لا تتعلم منها تستحقها مجددا. اجرح شخصا بصدق ولا تسعده أبدا بالكذب. من مراتب الغباء إطالة الندم على شيء فات وانتهى. الألم العميق يجعلنا أرستقراطيين نعتزل الناس. إن يومك بكل ما فيه هو التعويض الوحيد لذاته. اللامبالاة هي أيضا شكل من أشكال القوة. قل للغياب نقصتني وأنا حضرت لأكملك. تعجبني الأرواح الراقية التي تحترم ذاتها وتحترم الغير. تتحدث بعمق، تطلب بأدب، تمزح بدوق، تعتذر بصدق، وترحل بهدوء. كن من تكون مهما تكون كما تعاملني أعاملك. لا شيء مثل الألم يجعل الناس يتغيرون. أعاملك بالأسلوب الذي يناسبك ويناسب أفعالك. لا أنت مجبور لتقبلني ولا أنا مجبور لأجاملك. إن سؤال الناس يحرج المرء للحظة، لكن عدم السؤال يحرجه مدى الحياة. الرغبة أعمق من وجع القلب. أحترم عقول البشر لكني لا أثق بها. السعادة لا تعتمد على من أنت وماذا تملك. السعادة تعتمد فقط على ما تظنه أنت. كل شيء يمكن أن يكون له فرصة ثانية إلا الثقة.